السلام عليكم، الله يرحم الوالدين، شكون يتكلف؟ في هذا الفيديو نشوفوا واحد من المتابعين ديال الشيخة مولينكس طلب منها تساعده في عملية غادي يديرها لماماه، ولكن الجواب اللي جاته من مولينكس ما كانش متوقع. خليكم معنا الفيديو. السلام عليكم، الله يرحم الوالدين، شكون يتكلف ويدي ليا الام ديالي مريضه عند الاختصاصي ديال العظم المنظار، دير المنظار، الله يرحم والدين. وقيلا غلطتي في l'adresse. الدار الكبيرة راها في الدوره، دار الجودة والناس الخيار والزوامل اللي تابوا ولاو كرامه. انا مازال ما تبت، يعني تا عطيتك شي حاجة ما دايزاج ليا. سير عند الزوامل اللي تابوا، دابا لا داروا شي حاجة قالك مدوبله. سميتو سيدي نوفل المقوفل، راه كيعاون. انت زامل؟ لا، عندك امك مريضه وداكشي محال يعاونك، كيبغيو يعاون هاد الزوامل. ولكن عندي واحد الفكره، قولي انا من طرف مولينيكس، قولي امك خالتي، والله تيدير لها مشاغل منظار، غيدير ليها بومعطار وغيتهلا فيها ويدير لها التحاليل وصيفطها. يقول ليه من طرف مولينيكس، قول ليه مولينيكس صيفطني، قال لي سير عند هاد السيد راه كيدير الخير. ايوا خويا انت كدير الخير، كدير الخير وجامع ما لا يعد ولا يحصى على ظهر الكوانب العملية الفاشلين. ياك اسيدي سمحوا لك، ايوا اسمح في الفلوس وعاون بها المساكين، حلل فلوسك وعاون هاد المرض هادو، ماشي تجيب الزوام تحيد لهم البزازل اللي داروها بمحض ارادتهم. هادو مرضين ما عندهم ما داروا ما نواو والو في المرض ديالهم، ماشي بحال الزوامل مع سبق الاصرار والترصد. عاون المرضى ديال بصح، ماشي المرضى بالعاني اللي غير شبعوا قلوه وناضوا تا هما قال لك عيطوا العلوه. طاروني تعب ما موجوداش في شي كتاب، وسترجعون على كلامي. يقدر يكون ال compte ولا ما يكونش، مع الفيديوهات غتبارطاجيو وغترجعوا تقولوا قالها مولينيكس كيما ديما. هانتوما شفتوا شنو وقع؟ شنو رأيكم في رد مولينكس؟ هل تتفقوا معها ولا لا؟ خليوا لينا تعليقاتكم في الأسفل.